دوك نجي، استنى نزيدو نصوروا السلعة برك. l'équipe، السلام عليكم. رانا زدنا جيناكم هذا الخطرة جديد، بصح رانا هاد الايامات كيما نقولوا حنا كاين client ما يلحقوش بالسلعه، قال لك لازم تعود تخلي لنا السلعه. نقول لهم الله غالب ما نقدروش. اللي دا اليوم الله يبارك مرحبا به، اللي ما داش اليوم رايحين نقولوا له la prochaine. بسم الله، نبداو مع بعضانا. la marque ميتي دايرة tendance. دقيقه، دوك نركزوا مع بعضنا. هذه بيترا في الشبوب، اللي ما داتش منها ما هداتش. بيترا في الشبوب. عليك ما نزيدش فيها نصور انا. هذه بيترا في الشبوبه. الامهات ركزوا معايا مليح، ركزوا معايا مليح، انا نشرح وانتم قولوا نعم. هي هذه 1300 واط، 1300 واط، يعني غوله غوله غوله. فيها 6.5، داوها الامهات وشكروها. الالوان فيها ال couleur هذا وفيها ال couleur هذا، rouge bordeaux ولا نقولوا ال gris. هذه الامهات من راح تلقاوها واحد 4 ملايين ونص، والعملاقه راهي ب2 ملايين و700. توصيل راه متوفر 58 ولايه. اصحاب الجملة يتصلوا بالخاص، عندهم الواتساب والفايبر الانستغرام. نزيدوا نروحوا الامهات، جبنا لكم فكرة في الشبوب، كاين امهات يحوسوا عليها بالبزاف. هذه بانيني كما راكي تشوفي فيها مدام، 1400 واط. هذه ال moyenne كما نقولوا ترفد ربع حبات. هذه تقلي بلا زيت كما نقولوا حنا. الامهات الاباء اللي يحبوا ما ياكلوش الماكلة تاع الزيت يركزوا معايا مليح. راهي فيها 1400 واط. ندا طيب دخلاني، يعني كما نقولوا حنا دير الخطوط كما تاع برا هذوك، كما نقولوا الطاكوس وذاك دير له الخطوط كما راكم تشوفوا هكذا. زيد وفيها thermostat déclencher، كل ما تسخن تطفى وحدها. السعر تاعها راه يدير 580، توصيل متوفر 58 ولايه. اصحاب الجملة يتصلوا بالخاص، عندهم الواتساب الفايبر الانستغرام. نزيدوا نروحوا للفكرة هذه. الفكرة هذه وش هي؟ اللايفات راهم دايرين حاله كما راكم تشوفوا هكذا. الامهات هذه friteuse تقلي بالزيت، فيها 2000 واط، تهز 4.5 لتر. ال thermo كما نقولوا حنا راهو باين، الزيت تاعها ما يتعاودش كما نقولوا حنا، تقدر تستعملها اربع خطرات خمس خطرات بال garantie، لانه الماكلة تاع الدار راح تكون نظيفة وانت على بالك واش راح تاكلي. هذه السعر تاعها قدر يدير الامهات، هذه راهم يقولوا دير مليون و200، التوصيل متوفر 58 ولايه. نفس الشيء هذه البانيناز، دوك نشوفوها مع بعضنا، دوك نشوفوها مع بعضنا. البانيناز راه كاينه بقوه. قوة تهدر، اللوز يهدر، العقل يهدر، ريح اللوز. الامهات ركزي معايا مليح، جبت لك pétrin في شبوب، la marque بومان. ما كانش ام جزائرية ما تعرفش la marque هذه، marque المانية كما راكي تشوفي. نشرح لك والله لا لا الامهات نشرح لك وتعرفي خير مني. شوف الامهات راهو عاطيك لهنا fouet ال broche هذا، عندك هذا ثاني القرن كما نقولوا حنا اللي يخدم العجين، عندك لهنا الفرع يخدم لهنا، راهي تستعمل يدويه. راهم يقولوا 1200 واط، 1200 واط 6.5 لتر، 1200 واط 6.5 لتر. هذه les opérations هذيك فيها huit opérations باينين. المهم خاوتي السعر تاعها هذه راهي دير 3 ملايين، توصيل متوفر 58 ولايه. اصحاب الجملة يتصلوا بالخاص، عندهم الواتساب الفايبر الانستغرام. نزيدو نروحوا لهذه. هذه وشنو هذه؟ pétrin ثاني بالشبوب، pétrin ثاني بالشبوب. اني حبيت نعت لكم هكذا برك، كيما نقولوا حنا ما عنديش كان برز. راهم يقولوا قداش؟ يقولوا 2000 واط كيما راكي تشوفي هكذا، 12 لتر. الامهات هذه اللي ما داتهاش ما زادهاش زيد تدي خلاص. pétrin هذه دار 4 ملايين ونص، بصح فيها 12 لتر، غوله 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 غوله، 2000 واط. هاي طريقه الاستعمال تاعها. هذه ام جزائرية اللي ما داتهاش تندم عليها، surtout اللي عندها الولاد. نزيدو نروحو نشوفو الولاد واش جابوا لنا سلعه. على بالك شغل اني نعت لكم بشوي برك. هاني جيت، سامحيني طاطا. بسم الله، ما عزك يا وجه الله. هيا فرغتو سلعه ولا مازال؟ واحد يهضر مع المدامه. هيا دور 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 دور. يعني ما جبتوش بالكاميو اكرم ليه. والله ما يدورش الكاميون ها. كيه يجوك يدور كارطي مستعكون، راك تفرغ لنا بالكاميون. حنا نقعدوا الامهات، العمات، الجدات. الغسالة ميتي سمارت راهي متوفرة بقوه. ماذا بكم تكثروا لنا ال partage. دخل لداخل، روح رحي اللوز، كثرنا ال partage. جبنا لكم اليوم الغساله ميتي سمارت، ما كانش ام جزائرية ما تعرفش la marque هذه. شوف اليوم نهبلكم، اليوم كل 5 دقائق 10 دقائق live في جديد، كل 5 دقائق 10 دقائق live في جديد. كثروا لنا ال partage برك. اسمع، الغسالة والله غير نهزها وحدي. هات تشوف، هات تشوف، هاي يا اخي غسالة برك. احكم تشوف، احكم، احكم تشوف، احكم. تعرف تصور تو؟ ما تعرفش تصور. صور صور، روح برك. حدر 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 حدر. ها جينا نعتو لهم كي هذاك. احكم تشوف، احكم تشوف. الي كارطونه ما قدرت تهز. احنا هذو نخدموا. ها واحد تمرميد كل نخدم بحيله. هذه الغسالة la marque ميتي سمارت، تقول امهات راهي متوفرة بقوة عند العميله. واش تقول لهم؟ راهي متوفرة بقوه. زيد تقول لهم يكثروا ال partage. كثروا ال partage، كثري ال partage يا مدام. سندري هاتم، سندري هاتم. الشجعان واش لازم له؟ الشجعان، سندري هاتم. الشجعان هذه الحوايج. نشط الحاله، نشط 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 الحاله، نشط نشط الحاله. طرطق الكرتون ولدي، ولدي طرطق الكرتون. دوك كل 5 دقائق 10 دقائق تشوف جديده. ورا من الامهات تقول لهم يكثروا لنا ال partage. هيا سكر هذاك. شوف، هات لي couleur اخر، هات لي couleur اخر. طرطق الكرتون. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. هيا نشط نشط الحالة وطرطق الكرتون. هيا كل 5 دقائق 10 دقائق حضر جديد يا ولدي. طرطق الكرتون. الامهات اليوم يهبلوا، اليوم نهبلك يا مدام بالجديد. كل 5 دقائق 10 دقائق جديد. هات نضرب لهي، هات هات طرطق الكرتون يا ولدي، يا ولدي زرب طرطق الكرتون. سلعة ليبيا ماشي كيما تاع كل يوم. قول لهم سلعة ليبيا ماشي كيما تاع كل يوم يا ولدي. روح قول لهم الليبيين ما يبيعوش الجابوني السلعة. انتم راكم تقولوا هكذا يا اخي، ظلوا تحرقوا فيا مع تاع العلمة. روحوا قولوا لهم الليبيا، قولوا لهم ما تبيعولوش السلعة. قولوا لهم، قول لهم، روحوا قولوا الواد، الناس الواد ما يبيعوش الجابوني السلعة. هات هنا، هات هنا. وين تروح تلقى اسمي. تروح لليبيا تلقى اسمي، تروح لتونس تلقى اسمي، تروح لمصر تلقى اسمي. هات هنا، هات هنا، كثر ال partage. هات هنا، هات هنا، هات هنا. كون جا السيمي يدور وتشوف العرض. نعودوا وقولوا للمير يعطينا طرف تراب في la zone. وقولوا للمير يعطينا طرف تراب في la zone. نبرروا بالسيميات. هات هنا الفكرة، هات الفكرة يا ولدي، هات الفكرة يا ولدي، هات الفكرة. نشوفوهم. هات ال pétrin نديها معايا لداخل. هات هات هنا. هذه نخبيوها، هذه نخبيوها رمضان. كاين امهات وصاونا عليها في رمضان يجيو يديوها.